السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير ان شاء الله تكونوا بأحسن الاحوال يا ربي. اليوم جبت لكم واحد الوصفه سهله مهله، وهي عباره على بسبوسه تقليديه نتاع ايام زمان اللي كانوا كيصوبونا الوالدين ديالنا، وكانت عزيزه علينا. بسيطه وهشيشه وخفيفه، والمقادير متواجدين في جميع البيوت. الوغ البنات، عندنا كاس زيت، كاس حليب، كاس سكر، كاس ليمون معصور طبيعي بطبيعه الحال، كاس نوى كوكو، جوج بيضات، جوج خمارات حمر، زوج كيسان السميده الرقيقه البنات نفس العبار السميده وزي قبيزه الملحه، وعندنا قشور د الليمون محقوق. الوغ البنات، نبداو على بركه الله. غادي نبداو بالبيض. خلطوه مزيان. بغيتو تخلطوا بالخلاط الكهربائي كما بغيتو، وبغيتو هادي عاديه. انا كنقول لكم على الطريقه تاع زمان، يعني كان غير هذا الشيء عادي رفوي عادي. الوغ نديرو قبزه د الملحه، نزيدو السكر، نزيدو الحليب حتى هو وسي. خلطوا جميع المقادير. نزيدو الزيت حتى هو، سمحوا لي زيدت شويه الحليب هنا، ما كاش مشكل. عادي التخلاط عادي. نزيدو كاس د العصير، الوغ هنا غادي نزيد الكوك بطبيعه الحال. انا كنبغي ندير فيها الكوك لداخل وعلى برا، نتوما قلتو ما ديروش ما ديروش، داكشي نتوما ويعني الخاطر ديالكم. انا غادي نزيد قشور د الليمون، الوغ هنا غادي نزيد السميده رقيقه شويه بشويه. بسم الله. الوغ كنستمروا في التحراك. البنات ردوا بالكم مع السميده لانها كتشرب. ها هي ديجا راه شربت ليا شويه. الوغ دابا غادي نزيد الخماره. بسم الله. انا ديما كنبغي ندير الخماره هي التالي، لانها كتفاعل في الاول، ما كتعطيش المفعول ديالها. كنكونوا بطبيعه الحال مسخنين الفران على 170 درجه، اونتر 160 170 درجه، وغير من التحت البنات، ماشي ما تشعلوش من الفوق. الوغ هنا البنات نحركو مزيان باش الخميره تدخل في جميع المكونات. هاد العناصر يتجانسوا جميعا مع بعضياتهم.
مزيان. نظن انه تفاعلوا. الوغ دابا غادي نديرهم في المول ديالنا. انا اختاريت مول مربع، نتوما على حسابكم نتوما اللي بغيتو. انا اختاريت هذا المول هذا. البنات على ذكر هذا المول راني شريته من اكسيون. خرج صراحه، خرج رائع، ما كيلصقش ما كيحرقش، مزيان. المول عادي كيما ندير، كندهنوه بالزيت وشويه السميده. انا كندير بسبوسه بالسميده، كندير السميده. ملي كندير شي حاجه تاع الفرينه ولا راه كندير حاجه ديال الفرينه. الوغ دابا غادي نصب الخليط. ها هو. ديما البنات هزوا الفوق اي كيكه ولا تبغيو ديروها ولا بسبوسه، هزوا الفوق. فوالا البنات، البسبوسه ديالنا موجوده. غادي ندخلها للفران على درجه الحراره اونتر 160 170. بطبيعه الحال شاعله غير من التحت، ما شعلاش من الفوق. نورمالمون راه كتحمر من التحت ومن الفوق. ما ديباسيوش 170 باسكو غادي تحرق لكم، وهي خاصها طيب مزيان لانه فيها السميده. de toute façon اي كيكه ما ديباسيوهاش 170 180 باسكو غادي تحرق. من بعد البنات غادي نرجعوا وغادي نصاوبوا السيرو ديال هاد البسبوسه لانه كيترافق بالسيرو، خاصها تسقى. دابا غادي نصاوب لكم السيرو. دابا ندخلها الفران وانا راجعه معكم. شكرا. دابا البنات غادي نحضروا السيرو نتاع البسبوسه ديالنا باش نسقيو. سي تري فاسيل، ساهل، وعباره على 2 كيسان د العصير طبيعي. ها هما. الوغ هنايا انا كندير فيها شويه ماء الزهر باش نحس بديك نسمه الزهر. نتوما بغيتو ديروا طبيعه الحال، هذاك الاختيار ديالكم. بغيتو ما ديروش ما ديروش. انا كنبغي فيها النسمه ديال ماء الزهر، كندير شويه. الوغ كندير نص كاس السكر، ميم با نص كاس السكر لانه البسبوسه ديجا فيها واحد كاس السكر. الوغ نيسيو شويه ايفيتيو السكريات. نص كاس السكر ونديرو كاس ديال الماء. بسم الله. هذا هو البنات التسقيه ديالنا ديال البسبوسه. الوغ غادي نديرها على البوطات واحد 10 مينوت هكا، ان كار دور طيب. ولكن خاصها تخرج البسبوسه من الفران وتبرد على خاطرها. وعاد هذا نديروه سخون على البسبوسه. انا كنبغيه سخون بس كيشرب مزيان ديك البسبوسه. ومن كتاكلوا البسبوسه كتشموا فيها يعني تذوقوا فيها جميع الحوايج اللي درناهم. انا جو بريفير، انا كنطيب ديما هذا، كنخرج البسبوسه من الفران نخليها ترتاح تبرد على خاطرها. وهذا كنطيبو كنسقي مباشره، كيكون سخون. نسقي ونخلي البسبوسه ان كار دور 20 مينوت تشرب داك هاد التسقيه ديالها. ومن بعد ان شاء الله نرجع معكم ونوريكم البسبوسه ديالي فين وصلت في الطياب ديالها. صافي البنات، يلا شكرا، ما تمشيو في المخ معايا. الوغ البنات، البسبوسه ديالنا هي كما كتشوفوا وجدات. خدات بريسك 50 مينوت، 50 دقيقه تاع الطياب ديالها. بطبيعه الحال على نار هاديه، ما فوتلهاش 180 درجه في الحراره. الوغ انا عندي التزيين، هذا هو السيرو البنات. وهنا غادي نزينها بنواه كوكو. نتوما لكم حريه الاختيار. غادي نبداو نسقيوها. بسم الله بسم الله يا ربي. البنات ملي كنت كنطيبها في الفران كانت كتعطي واحد الرائحه رائعه باينه، غادي تجي بنينه. ما كنشكرهاش باسكو ملي كطيبيها كتعطي واحد المذاق، كتعطي واحد النسمه زوينه في الفران. الوغ البنات غادي نرشاو الكوك.
نزينها بالكوك. حيت الكوك كيشربوا داك السيرو، بوغ سا وانا كنموت على الكوك بعدا كيعجبني بزاف. الوغ البنات هذه هي البسبوسه ديالنا. انا غادي دابا نقطع لكم واحد المورسو ونشوفوا الوسط ديالها يعني كي جا. الوغ البنات هي البسبوسه ديالنا موجوده، هانتوما تشوفوا ليبيسور ديالها يعني منتفخه مزيان، طالعه على حقها وطريقها، طايبه في الهواء، والمذاق رائع البنات رائع. انا زوقت هذا الطبسي درتو ديكوراسيون شويه بالشوكولا ليكيد، تقدموها مع كاس القهوه، مع اتاي، مع كاس العصير اللي بغيتو. البنات شكرا بزاف على المتابعه ديالكم، ما تنساوش ديروا لايك، تابوناو في لاشين ديالي وتدعموني وتنقروا على الجرس باش يوصلكم كاع الجديد ديالي. شكرا البنات، بارك الله فيكم، ربي يخليكم، شكرا بزاف بزاف. نتلاقاو في واحد الفيديو اخر ان شاء الله. ما تنساوش البنات ديروا لي كومونتير باش نعرف يعني في راني واصله. اختكم في الله، شكرا، السلام عليكم.